أباكم تلفتوها لي، والله ما عرفت راسي لاني عايشه مع المسلمين ولا كافرين بالله. حللنا ما في خير، حرمنا ما في خير، نقعدوا في علاقة حرامية اوه ويدير لها ويدير لها وي profiter ويديها ويدير. كنت تشوف فيها milliardaire انايا باش منين نعرفها يدي لي هذا الانسان ما بيناتنا، وانا ماني ما نعجبش ونعجبهم. راه مسقمه وكل صباع بصنعه ومرا تاع دار وعندي bien bien entourée وقايمه راسي وقايمه داري وعايشة كيما نتوما عايشين، وبالك بالزيادة كاع. الفضايح اللي راهم في التيك توك ولا الخماج راهم في التيك توك ولا عجب راه صاري live ما تهضروش، بصح كي درنا الحلال تهضروا. وربي بغاها وربي قالها وهذه هي سنة الحياة، الزواج نصف الدين. هيا وتجيو تفهموا عليا في الدين، التالي فيكم يجي يتفاهمي ومن نتوما تعرفوا ربي وكم مبشرين راسكم بالجنه، ما لا ديروا لنا intervention حتى حنا ندخلوا الجنه. مالا كي نتوما تعرفوا كل شيء ولا certains دوك البنات، شوفوا شكون اللي راه تزوج وحنا قعدنا بارين. اختي ولا ربي يعطيك حسب قلبك، قلبك مدود وانا ماني انا ربي باش نكتب لك حياتك ولا انا نعيش حياتك باش نتوما تعيشوا حياتي. انا ساكتين ماشي خوف، انا ساكتين parce que الانسان راه يكبر، الانسان جبد راسه، رانا avancer و ماناش عنده راسنا في الشكيل. Donc chacun vit sa vie، chacun vit sa vie، حتى واحد ما يتدخل في راسه، كل واحد يديها في سوق راسه، point à la ligne. هذا حلال بلعوا في مامكم، طلبوا امك كلمة تسخير، الله يسخر، point à la ligne. لا هو وهي، ايوا هو clochard ونا فيا كلشي، وحنا اللي ما نسواوش فينا كامل الهضرة. غير خطيونا، راه بزاف، راكم كثرتو كثرتو les bla bla الهضره. رانا بني ادم عباد الله، تقوا نتقوا الله في نفسكم. بعد تقول لك ربي، ما تجبدوش ربي، ما تعرفش ربي شي يقول سيدي ربي، ما تهدرش، ما ديروش الدين عبره باش تت attirer و الناس وتلعبوها.